عامكم مبروك الناس الكل، كل عام وانتم حيين بألف خير. شكرا لكم من ما كنتم معنا في الاستماع. معكم نرمين المالكي ويرافقني كما العادة رفيق والصديق رفيق الدرب بهي بالخير. اهلا وسهلا، تحياتي لك نرمين، هلا وسهلا بكافة مستمعي الطريق وين ما يكونوا. نعرفوا انه ليلة راس عام، لكن فما برشا عباد donc قاعدة تخدم على رواحها كيف احنا بالضبط، donc ان شاء الله ربي معهم الناس الكل. ان شاء الله ربي يعين الناس الكل. لبسنا بالاحمر، ما نعرفش صدفة، تقريب صدفة باهية. يا ريت محلاها اللون الاحمر، انه احنا déjà نستبيخوا. اعطيني حتى انا نبوله زاد حمراء. الاحمر راهو لون عنده طاقة ياسر ياسر رهيبه، طاقة الحب وطاقة الفلوس وطاقة الصحة. لا هو الحب بركة، الفلوس ما ريناش الحق. الحب ça va، الحب يزي، هو راهو الحب يجمع ما بين كل شيء، الحب يجمع ما بين الفلوس، يجمع ما بين حب الذات، حب العائلة، حب الأصحاب، حب 2024 زاد. وديما نحب نقولها للمستمعين نتاعنا، تفائلوا خيرا يا جماعة، تفائلوا خيرا ل 2024. راهو إذا كان نبداوه من أول العام، من أول نهار ومن أول دقيقة ماناش متفائلين، فراه باش نعديوها 2025 مش متفائلين. يبقى خلينا ديما الناس الكل متفائلين ان شاء الله يا ربي، بقدرة ربي غدوه نهار جديد، نهار خير ان شاء الله يا ربي علينا الناس الكل. واهم حاجة زاد كيف كيف نوصي المستمعين نتاعنا من وين ما يكونوا، ولا المشاهدين نتاعنا من وين ما يكونوا، زاد سلموا على بعضكم، سلموا على اصحابكم، سلموا على احبابكم، ما تخليش في قلبك، وكلموا العزيز عليكم. باهي يقول لكم سلموا على اصحابكم وسلموا على العزيز عليكم. هو فما شكون نهار وليل 24 ساعة على 24 وهو يسلم عليه في التليفون. باهي، على شكون تحب تسلم انت توا؟ نسلم على خلينا نتفضاو شوية لارواحنا، خاطر من بعد باش نتلهاو بضيوفنا ونتلهاو بالسادة المستمعين ونتلهاو بالمستمعين نتاعنا اللي في ديارهم، برشا متونسين بينا في ديارهم، نوجه لهم تحية كبيرة من كل قلبي. كيف كيف اللي شدينا ثنية في الكياسات، متونسين بينا ويقول لك راهي ما تحلى ثنية وما تحلى السهرية وما نتونسوا قداش نحبكم وانتم راكم بالحق عزيز علينا برشا، واحنا رانا ناجحين اليوم بسببكم انتم، بسبب متابعتكم، ثقتكم الكبيرة، و surtout راهو معناها ما تتصورش بها. وتعرف انت الشعور وقت يجيك commentaire، و surtout les messages اللي يجونا من عند السادة المستمعين، وقت اللي يقول لك راني نفضل الاذاعة هذه على الاذاعة هذه، مع احترامنا للناس الكل، لانه فما حاجات يقول لك راني معناها نلقى راحتي ونلقى الجو نتاعي في Cap FM. donc ان شاء الله ديما نكونوا على حسن النية وعلى حسن الثقة اللي ديما نكونوا متواجدين فيها ونحسنوا من عام لعام. باهي، على شكون حاب تسلم؟ حاب نسلم على l'équipe Cap FM الكل، عائلتي الثانية او بالاحرى هي ولات الاولى، عايش معاهم نهار وليل. donc علولو المديني، حلو مزميتا المخرجة نتاعنا كالعادة نتاع اولاد الكاب، الاغلى من احلى المخرجين اللي خدموا معايا، هاو حتى علي موجود. لا لا خليني نحكي franchement dit، هاو حتى علي او خرج، حتى علي موجود، ما يصيرش يخرج حلومه تقوم بالواجب. بالله كلمة حق في علي، كلمة حق في علي. محرك الإذاعة يقول محمد صالحية، تبارك الله عليك معلم، تبارك الله المعلم. لا لا المعلم وين تستحقوا انا نحكي لك انا فازة والله. شو نقول لك حاجة، انا اليوم خدمت الصباح ومن نص النهار وهما donc نعملوا في ال décoration تاع البلاتو، وهو ينرمي نرد بالك من الامبولات اللي قاعدين نركبوا فيهم، وفي الاخر بكل ضربتهم زعما طيحت. وانا داخله لا لا باس، ان شاء الله ما نوصلوا نص الليل ما هما يكونوا شادين بلايصهم. قالوا له كلمة حق لكافة الفريق، اعطيني شوية وقت خليني نحكي juste على كافة الفريق. حلومه الغلام من احلى المخرجين ومن اكثر المخرجين اللي تفاهمت معاهم. خليني نحكي علي انا يا اخي، توا نحكي علي انا. بالنسبة لي حلومه من احلى المخرجين اللي خدموا معايا بالرسمي، ومحلاها l'émission مع حلومه، مرة بالضحكه، مرة بتفدليكه، مرة ساعات هكا تعطيني على راسي شوية كاي مخرج، c'est normal حاجة عادية. علولو المديني زاد باش ما يتغشش منا، زاد علولو المديني وين تستحقوا قاعد يفبري، اعملوا silence وين تستحقوا تلقاه. هاي voilà تليفوني الاصحاب والاحباب. علولو وقت اللي كنت اول ما بديت في الاخبار وقتها صدقني قبل ما ندخل للخبر وقتها نسال علي نقول له هكا ça va والا لا. علي اكثر انسان، علي راهو من الناس اللي عندهم سنين وسنين في الاذاعة، وتحية كبيرة ليه، وخبره راهو خبره من محطات سابقه. والكلنا رانا نستفيدوا من بعضنا، رانا الزملاء الكل ناخذوا من بعضنا ونبارتاجيو من بعضنا. خلينا نحكي على حذامي، خلينا نحكي على حذامي، اعطيني وقتي حالا. donc نرمين حذامي برسمي من اكثر العباد اللي حبيتهم في الراديو لهنا وللامانة، وهو نقولها قدام الناس الكل، وهو على les ondes de Cap FM. حذيمي بوشيبه رئيس التحرير اذاعة Cap FM، بالرسمي تبارك الله عليها، انسانه serviable، انسانه خدامه، انسانه حتى كي تغلط مش كيما اي عرف اخر يوصل يقول لك كلام يمكن. اي merci beaucoup. هكا من الازرق للاحمر، voilà. donc ديما تعاون، ديما تكون موجوده، وين تستحقها il suffit تهز تليفون تكلمها، donc ديما موجوده. الفمامي زاد كيف كيف، تحية كبيرة لها، directrice générale radio Cap FM، donc ديما معانا في كل حاجه. اموله زاد، نسلموا على اموله. اموله بن سليمان للاسف ماهيش معانا اليوم. مش موجودة معانا الصباح. نسلموا عليها برشا كانها تسمع فينا. فما bien sûr نجم نقولوا 90% من عائلة Cap FM اللي باش نعديوه réveillon مع بعضنا الليل حتى نص في الليل، وفما bien sûr pourcentage اللي مع ديارهم في بلايص بعاد. وغير هذا وغير حتى هذا، حتى مستمعينا زاد باش يكونوا معنا على les ondes de Cap FM، على خاطر فما برشا كادوات وبرشا ربح. déjà من توا نوصيكم السادة المستمعين، راهو من توا حتى نصف الليل فما برشا كادوات للناس اللي يحبوا الماكلة البنينه، للناس اللي يحبوا الحوايج، surtout احنا اليوم معناها من الصباح وفما برشا كادوات تربحوا، برشا كادوات معناها فرحنا برشا عباد. وهذه اللي اليوم احنا نفرحوا به وقت اللي الناس تدخل لهم للحومه نتاعهم ويربح هكا ال bon d'achat، malgré ال montant نتاعو راهو حاجة رمزيه، 200 دينار ولا 300 دينار، اما يفرح بها. واحنا نحاولوا ديما. احنا نحبوا الكادوات، voilà، نحبوا الكادوات. تحب الماكله، تحب شوكولا، تحب تشيز كيك. نحكي لك، انا نحب اويا. للامانه، انا كي دخلت على الفيسبوك وريت الماكلة البنينه وريت les crêpes وريت les hamburgers وريت معناتها الحلو ولا حتى المالح زاد كيف كيف، donc حتى من طريقه التقديم، حتى من طريقه les serveurs كيفاش يقدموا الماكلة البنينه. service. voilà، ال service زاد مهم جدا. مهم برشا، الاستقبال، التنظيم، النظافه، ثم النظافه، خاطر كنا نحبوا نقعدوا في بلاصة ونعرفوا احنا اذا كنا adresse راهو معروفة كيما اويا، موجودة في برشا ولايات في تونسنا المزيانه، معناها تلقى اقبال كبير وتلقى الضيق والاكتظاظ وكذا. ف malgré هذا الكل تلقى service ياسر ياسر منظم، تلقى ماكله بنينه، تلقى ماكله نظيفه، je dis bien que ماكله نظيفة و les prix très très raisonnables. انا ديما نحب كي نعطي حاجة للسادة المستمعين نعطيهم bon plan ولا نمدهم ب adresse، نحب راني c'est vrai نمدكم ب adresse باهيه، اما نحب زاده les prix raisonnables، ما نحبش حاجة غالية غاليه، خاطر حاجة تكون في متناول الناس الكل. بالضبط، voilà. ويا الليلة تحط على ذمتكم deux bons d'achat فيهم برشا ماكله بنينه، فيهم برشا تشخشيخ، طاولة مشخشخه كيما احنا نحبوا، كيما احنا نشتهيو. علي يقول لي نستنى تو في العشاء، علي يظهر لي ما عادش في، بدا يتيح له ال charge. Donc les bons d'achat اليوم ان شاء الله يا ربي تكونوا كلكم فايزين، ولكن بالطبيعة فما زوز من الناس اللي هما باش يكونوا فايزين. كيفاش يبعثونا؟ يعملوا partage للفيديو اللي احنا توا قاعدين نحكيو فيه، موجود على notre page Facebook. voilà، ويتاجيو رواحهم زاد كيف. يحاولوا يتاجيو، يحاولوا كيف كيف يبعثونا les messages privés على ال page نتاعنا officielle radio Cap FM. طرق كثيرة ومتعدده، غير اربحوا برك. voilà، باهي، نعاودوا نذكروهم مرة. donc نعاودوا نذكر انا بأويا النقاط اللي باش يتربحوا فيها، مش في كامل تراب الجمهورية ولكن في مش كان في نابل كهو زاد. مناطق اللي هما في نابل، في قليبيا، في المنار 2 وفي بنزرت. نعاود نقول les deux bons d'achat اللي باش يتربحوا في نابل، قليبيا، المنار 2 وبنزرت. هذوما النقاط اللي باش يكون فيهم بالطبيعة الربح. Donc انتم مستمعينا كلكم موجودين في واحدة من الولايات اللي احنا كنا نحكيو فيها، فتنجموا تبعثوا لنا message privé على ال page Facebook والا تعملوا partage للفيديو، تاجيو، اي طريقه من الطرق السهل الممتنع علينا قاعدة نقول لكم عليه، تكونوا من الفايزين. باهي. voilà. انت ذولي fidèle الاويا. fidèle الاويا، مشيت pas mal de fois الاويا. وعلاش كي نحكي انا نحكي على service، déjà بكري ركزت على نقطة مهمة اللي هي ال service. service برسمي طياره. Alors là فما تقديم، فما فرحه، فما équipe تفرح بيك، donc هذا اللي حاجتنا به احنا. نستحقوا الماكلة البنينه، لكن زاد بما اهم زاد نستحقوا ال service البنين زاد. donc وقت اللي يجيك serveur يفرح بيك ويفدلك معك ويضحك معك ويعطيك plat، كيما ما ديما نقول ونعاود انه احنا ناكلوا بعينينا ما ناكلوش بلساننا. للامانة كي نشوفوا حاجة مزيانه وحاجه، voilà، حاجة معناتها تبدا مزيانه والوان واشكال. تعطيه حقه ال plat، تعطيه كارو هكا ولا سواء في ستالي، سواء حتى هي كعبه كريب. يقولوا كنت كعبه كريب فيها الشوكولا شنو، ولكن راك تنجم تخرج منها تابلو ياسر ياسر مزيان. هذه اللي تنجموا انتم تلقاوها في اويا، تنجموا تهزوا العز عليكم، تنجم تهز المدام، تنجم تهز اصحابك، تنجم تهز ال famille نتاعك وتدلل روحك بماكله ياسر ياسر بنينه. Donc هذه هي اويا. يلا توا tout de suite تعملوا partage للفيديو وتبعثوا لنا les messages privés. والا زاد تنجموا تاجيو اي انسان زاد تحبوه يربح زاد، ما نحرموش. متعددة وسهلة جدا. voilà. des cadeaux هذوما des cadeaux معناها. ينجم يكون حتى ال cadeau عن طريق مثال انا ن partager، انا نتاجي اي انسان نحبه، donc نحبه يربح، donc نتاجيه الانسان هذاك على الفيديو عندنا في ال page officielle. ونفكر انه نابل، قليبيا، منار 2 وبنزرت، هذوما les points اللي باش يتم معناها الربح فيهم. يلا، هذه هي اويا، bien sûr مازلنا مواصلين معكم احنا في spécial réveillon. بعد شوية يجيكم هجوم من كامل فريق كما فهم، بعد شوية يلتحقوا. الشلة الكل. مباشر، الشلة الكل و l'équipe الكل يلتحقوا بكم من توا حتى النصف الليل. بهي، بعد نكملوا نحكيو. بعد نكملوا. بعد نكملوا وعندنا نمشي للموسيقى. وحضروا رواحكم، يلا نمشي. سهرية مزيانة بالموسيقى. تستنى فيكم، ما تغيروش الموجة، خليكم معنا branchés على Cap FM.